هاي وين؟ يمنا بابو شير، هاي بالقاعدة شباب، هاي يمنا بالقاعدة، هاي مقابل ابو شير، عبور السريع بالقاعدة يم عدوة الرشيد. هاي المرة الثانية تنفجر، مرة انفجر عند الامريكان وهسه عند العراقيين، كدس مال العتاد. ها والصواريخ جاي توصل لابو شير، شوف العالم احترقت، شوف هسه هاي البيوت راح تحترق. شوفوا.